بصوا بقى القمر بتاعنا، عملنا من عجينه واحده الحلو والحادق. بصوا بقى، بصوا يا نهار ابيض. تعالوا نقطع. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه رأيكم بقى في البيتزا؟ بصوا من تحت، بصوا، وطرية واخر حلاوة. تعالوا بقى نفتح بقى هنا نشوف الجبنة وحلاوتها. يا نهار ابيض، يا نهار ابيض. ايه ده، ايه ده، ايه ده، ايه ده، ايه ده، ايه ده. بصوا بصوا، هتروح فين، هتروحي فين يا جبنة؟ بصوا، الله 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 الله. من عجينة واحدة عملنا الحادق والحلو. مش عملنا واحدة، لا ده احنا عملنا كتير. لو عايزة تعرفي الكيلو يعمل لك كام، استنى. بصوا ادي واحد واتنين وحلو ولسه الميني بيتزا. بصوا بقى الحلويات. بصوا من جوه طرية. بصوا ازاي، يا الله. ايه ده، ايه ده، ايه الحلويات دي، ايه الحلويات والجمال ده بجد بجد. لو عايزين تعرفوا الطريقة اتعملت ازاي كملوا معايا الفيديو. ازيكم احلى متابعين في الدنيا، وحشتوني بجد. النهارده الولاد عايزين ياكلوا بيتزا. ماشي حاضر، من عينيا الاتنين. بيتزا يا ماما من بره؟ لا، بيتزا من بره مين، الميزانيه لا تسمح. هعملها احلى من بره باذن الله. اعملوها بنفس تكاتي وحركاتي، يطلع لكم بيتزا احلى مليون مره من ان انتوا بتشتروها من بره. بتحبوها بقى مرتفعه، بتحبوها سمكها رفيع سمكها تخين، دي بايديكم انتوا هتعملوها. كل اللي محتاجاه، هحتاج كيلو دقيق هعمل منه بيتزا كبيره وميني بيتزا. وعايزه باكو خميره. وعايزه ايه، هاخد برضو باكو بيكنج باودر وخل وزيت. الخل مهم جدا معانا، معلقه خل. ليه بقى يا فاتن؟ عشان الخل هيخليها لكم طريه، ومعلقتين لبن بودر. وهننزل كيلو دقيق. انا عجنتها على فكره كتير قوي بايديا، بس والله دلوقتي مش قادره. هننزل كيلو دقيق، هننزل مع اللبن البودر، الخميره، وهنزل معاه بيكنج باودر كمان، رشه ملح صغير. ماشي. معلقه الخل اهي، معلقه مش كبيره يعني، معلقه كبيره حلوه. وثلاث معالق زيت، ادي واحد اتنين تلاته. انا ما بحطلهاش زيت كتير. بصوا الخل اول ما نزل اتفاعل خالص اهي. انزل بقى واشغلها الاول، تاخد وتدي مع بعض الحاجات دي كلها، وبعدين ارجع لكم. بصوا دلوقتي انا بمكس الزيت كلها مع الدقيق، وبعد كده هنزل بالميه. كده خلاص، انزل بقى بالميه الدافيه بتاعتنا. هنزل حبه حبه طبعا، مش هنزل بالميه طبعا. كل دقيق بيختلف، هياخد ميه قد ايه. ماشي. انا هنزل وهشوفها انا عايزاها طريه ومش ناشفه، ومش بتلزق ومش ناشفه قوي. بصوا انا عاملاها على السرعه الاولى لحد ما ايه تاخد الميه كلها. هزود لها حبه ميه تاني، وهسيبها بقى على السرعه التانيه. هنسيبها تتضرب كده. بصوا اهي لسه محتاجه. لما اعملها كده ملقاهاش بتقطع، يبقى ايه كده خدت كفايتها خالص من العجن. هي عايزه سن ميه تاني، هي مش كتير كده، خدت حوالي كوبايه ونص ميه. اهو بصوا ما بتتقطعش اهي، بس ايه عايزه برضو 5 دقايق تاني. كده خلاص، كده العجينه بسم الله ما شاء الله ارتاحت معانا. بصوا بقى ناخدها على الرخامه اهي كده. هي كده زي الفل. هنسيبها بقى في مكان دافي. بصوا اهي كده زي الفل. هنسيبها بقى في مكان دافي تخمر اهي، ونرجع لكم. رجعت لكم بعد ما البيتزا بتاعتنا خمرت، ومعاها الفلافل بتاعتنا هي الالوان والصلصه. بصوا بقى هقول لكم الصلصه دي بعملها ازاي. صلصه عاديه خالص في البرطمان، بحط معاها ملح وفلفل ونص معلقه عسل ابيض وزيت بس. ومعايا سوسيس، وهعمله بالسلامي وبالجبن. بصوا بقى اهي هننزل. بصوا خمرانه ازاي وعامله ازاي، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. اهو عايزه اقول لكم ما عدتش 10 دقايق، يعني ربع ساعه. ليه؟ عشان انا عاملاها
عاملاها بالميه الدافيه اهي. ده فلفل مكان ايديا. شوفي بقى انت عايزه ايه تعمليها كام واحده. انا بالنسبه لي دي حلوه قوي واحده اهي، ودي واحده اهي ماشي. ودولت هعملهم ميني بيتزا، احطها كده واسيبها دلوقتي. انا بحب افردها الاول على الرخامه ماشي اهي. بصوا بسم الله ما شاء الله زي الفل اهو. تاخد الحاجات دي كلها بصوا اهي. ما عنديش نشابه والله، عندي انواع واشكال من النشابات، بس انا بحب اعمل دي انت عارفين دي بتاعت ايه؟ بتاعت الفويل اهي. بصوا بقى اقول لكم على تكيه احنا عملناها اهو، مش نخش ندخلها على الفرن على طول، لا نسيبها شويه ماشي اهي. بصوا تاخد وتدي معاكم اهو. هجيب بقى الصينيه واحطها فيها، ظبطوها بقى على قد ايه الصينيه بتاعتكم عايزاها تعمليها، بس هي دي ما شاء الله هتخمر مننا اهو. بسم الله ما شاء الله. حطي الصوص بتاعها اهو. هنرص السوسيس بتاعنا. في اسهل من كده بيتزا؟ مفيش اسهل من كده بيتزا اهو. عايزه بقى بجبن باللي عندك كله حطيه، عندك حته لحمه مفرومه، عندك صدر بانيه، انت عايزاه واللي ولادك بيحبوه اهو اهو. نحط فلافل، كتري بقى زودي اللي انت عايزاه زي ما انت بتحبي اهو. هنجيب بقى الجبن. بصوا بقى انا عندي ايه، حبه جبن ميكس كده، رومي على موزاريلا، لا دي رومي على شيدر، على حطيتهم كده في كيس مع بعض اهو. لسه ما جبتش الموزاريلا. اي جبنه فايضه عندي كده بروح حطها في كيس وبتنفع. هدخلها الفرن؟ لا مش هدخلها الفرن، هسيبها بقى شويه وهسيبها شويه تخمر واروح حطها في الفرن لحد ما ايه، يعني دلوقتي ممكن اولع الفرن لحد ما يسخن الفرن تكون ارتاحت شويه. تاكلي احلى بيتزا، لكن اول ما تحطيها يعني تخلصيها وتحطيها في الفرن لا. اعملي كده وهتدعي لي. ايه رايكم بقى في الحلويات دي اهو؟ هنحط زيتون بس اهو، وزعي بقى زي ما انت عايزه اهي. اهي هنولع الفرن ونستنى يسخن ونحطه. تيجي بقى نعمل التانية اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. شو هنجيب الصينية بتاعتنا اهو كده اهو. سيدي هطولها شويه ليه بقى هقول لكم. نحط الصلصه وهنجيب ايه صوابع الجبنه، بس انا مش هخليها كده، هعملها نصين. وفري يا فوزيه اهو، نصين اهو كده كده. واقفل عليها اقفل عليها كويس كده. بصي العجينه عشان حلوه ومستريحه اهي. ماشي هكملها ونشوفها مع بعض. ما تخافيش ده لسه العجينه هتخمر تاني. اقفلي كويس اهو. بس نعمل ايه سوسيس تاني، نعملها سوسيس. هعملها نص سوسيس ونص جبن.
او نشوف السلامي. انا كنت مطلعاه بصراحه ونشوفه فك ولا لا. اهو السلامي عايزه اقول لكم السلامي والحاجات دي انا مش جايباها لما كان في الغلا دلوقتي، لا والله. انا كان عندي بجيب واحط في الفريزر، الولاد كلوه خير وبركه، ما كلوهوش بيتحط في الفريزر مش هيقول لا. اهو زيتون ماشي. كيس الميكس جبن بتاعنا اهو. برضه هنسيبها ترتاح حوالي من 10 لربع ساعه بس كده. اهو خلصنا بيتزا. هنعمل ايه بقى؟ هنعمل الميني بيتزا اهي. هفردها في طريقتين. بصوا لا تفردوها لا تعملوها كده كور اهي، ودي انا بحبها قوي. روح ايه هقول لكم تعملوها ازاي. اهي كور اهي زي ما انتوا عايزين. اهي كده اهو نعملها كور. شايفين انا بعملها ازاي؟ اهي. نركن دي بقى دلوقتي. نعمل ايه؟ هنجيب حبه دقيق، هنركن بقى ايه حاجاتنا دي، ونعمل كوبايه كده نروح عاملينها كده بس اهي ماشي. اهي دقيق واعملي الكوبايه كده بس خلاص كده. هنعمل تاني واحده اهي. اهي بعدي دي شويه عشان بس حطيها في الدقيق عشان ما تلزقش. بصوا اهي قطعتها اهي. بصوا كل الدقيق عمل لنا كام بيتزايه وكام ميني بيتزا اهي. اهي نروح عجنينها تاني برضو عاملينها زي دي بالظبط. هفردها معاكم واوريها لكم. نركنها بس دلوقتي اهو. بصوا اهو كده اهو. نجيب الخضار بس كده. بصوا بقى دي غير التانية خالص. بصوا اهي ما تقدريش تحطي فيها حشوات كتير. ليه بقى؟ عشان هتقع منك. اهي نعملها ميكس كده الباقي. ما اقدرش في دي احط فيها حاجه، بس انا عايزه تكبريها تبع الكوبايه بقى اللي انت ايه بالقطاعات بتاعتك. ادي اهو شكل وادي شكل للميني بيتزا، بس ده احلى. اهي بصي هتاخد منك كميه حلوه والولاد مش هيقعوا منها وهم بياكلوا في المدرسه. ايه رايكم بقى؟ وفاضل معانا نعمل بيتزا صغيره. ايه رايكم في الحلاوه والجمال ده؟ حطينا الزيت بقى. بصوا حطيناها اهي والزيت اهو. اهو سامعين صوت الزيت؟ هنجرب في واحده اهو. نروح حاطين بقى بصوا اهو. هنقلبها بقى. بصوا نفشت ازاي ولسه كمان. بصوا يبقى عملنا من العجينه دي الحلو والحلو. سموها بقى بغيشه، سموها اي حاجه انتوا عايزينها. هنحمرها كويس لسه خالص، لسه هنحمرها وهننزل عليها بالعسل. عندك بقى عسل شرب اللي هو الشربات بتاع الكنافه، بس لو لسه معايا بقى ما تنسينيش والله يخش اهو لسه خالص. بصوا بصوا هي لسه، بصوا عامله ازاي. لسه ما اتحمرتش اصلا، لسه هتاخد سن التحميره تاني. ديكي فيها بقى عشان ما تتحرقش. بصوا ده اللون جميل. صفيها كويس ونجيب التانيين.
بصي اقل حاجه عندك عملتي حاجه بنجيبها بالشيء الفلاني. والله ابصي كل ما تسخن كل ما بتنفش. احنا حدقنا وحلينا بنفس ذات العجينه. بصوا كل ما بتعمل بتنفش ازاي، ما شاء الله ما شاء الله. كده احنا عجينتنا بسم الله ما شاء الله زي الفل اهي. بصوا الحلاوه، بصوا الجمال، بصوا ايه ده، ايه الحلاوه دي يا جماعه. اهو خلصناها اهي كده اتحمرت وزي الفل مقرمشه وايه اهو. احنا هنقسمه في طبقين، اهو واهو. بصوا بقى اهو هننزل عليه بالعسل. واحد عسل، ده عسل نحل ماشي اهو. عايزه بسكر بودر يبقى زي الفل اهو. ايه رايك؟ بصوا الشوكولاته دي جميله قوي، هننزل عليه بيها. بس بقى ادي بالشوكولاته وادي بايه اهي، ادي بالشوكولاته وادي بالعسل. بصوا رجعت لكم اهو مع البيتزا. بصوا جمالها وحلاوتها، بصوا من تحت، بصوا الجبنه جميله. بصوا بقى الميني بيتزا، بصوا حلاوتها وجمالها، بصوا طراوتها. يا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم، وما تنسونيش في اللايك والشير. السلام عليكم.